قصيدة لشاء خادم الحرمين الشريفين الملك فهد بن عبد العزيز آل سعود فقيد الأمة. يا عين حق كلبك يوم تبكين معلوم دمع فوق الأوجان يجي اليوم تاب تبكي خلايك زرين في يوم مشهود على الناس جبري بجماد الآخر يوم 26 1400 26 هجري واحد أغسطس في ضحايا يوم الاثنين 2005 دعوى العلم بدري قالوا توفى اليوم الجضعيفين النادر الليل المواجب جسيس سيد الملوك خادم للحرام نور الجزيرة لظلم الليل غدي قالوا توفى وظف الدمعة العين مستسع من الخبر ضاق صدري وقمت اتذكر ما جرى عام 97 من القدر ما شحذي عزز لنا جيشه شاق الملايين فزعت فهد كل المخالق تدري مات الملك ما نافسها الكرم يمناه بحر مد ما فيه جزر عساه بالجنة في خضر البساتين وينبت على قمر خزام البختي عزوها للتوحيد عزوها للدين حامي حمى التوحيد يسرن وعسري والملك ملك الله وحنا عزيزين في ظل حكم عن الشر تذري لا غاب واحد عقب وغيرها الفين سيار من بالخوف تجهم وتسريس شوخ الخليج ملوكا والسلاطين كلنا جساد واحد بخيرين وشرين اليا لطمت الخشم تذرف لها العين والسيل بدمع مجاريه يجري تم الكلام وزبد تبع العناوين في يوم مشهود على الناس جبري